بس انت كيف حبيت الحفلة؟ انبسطنا كثير، وكانت كثير كثير الجو حلو. شكرا كثير جوزيف، برافو عليك. حبيت الحفلة، كيف كان الجو؟ الحفلة كانت كثير حلوة والجو كان كثير رايق، الموسيقى كانت تقريبا تمام، ال speakers اللهوية، الأضوية كانت تاخذ عقل، والموسيقيين كانوا بيكسروا الأرض صراحة. يعني حبيت كثير انت. كثير انبسطنا طبعا، كان شيء بياخذ عقل. Hallo, wie fandest du die Feier insgesamt und das Konzert und die Stimmung? Oh, es hat mir mega Spaß gemacht. Die Stimmung war einfach mega so spannungsgeladen und total like auch so herzerwärmend einfach. Und Hast du dich willkommen gefühlt? Ich habe mich sehr willkommen gefühlt. Wunderschön. Dankeschön. حبيتوا الحفلة ولا لا؟ كثير كثير كانت حلوة، يعني عزف جوزيف ودي جي نتو كانوا كثير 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 حلوين. أنا كثير انبسطت فيهم صراحة، كنت من زمان مستنية وعرفانة قد ايه جوزيف تعبان وقد ايه أنجز، وكنت كثير مبسوطة من الأول للآخر فعلا. السلام عليكم، حبيت الجو؟ والله أنا كثير حبيت الجو، كثير حبيت العالم، جوزيف كان رائع، وكمان ال mix DJ ناتو وجوزيف كان شيء كثير كثير حلو، وانبسطت كثير. والله شكرا كثير يا جوزيف، وشو بدي قديش تعبت بهالشهر، وما في حفلة أحلى من هيك، وإن شاء الله نشوفك عقريب.